النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ألا ألا هل مشمر للجنة فإن الجنة لا خطر لها وهي ورب الكعبة نور يتلألأ وريحانة تهتز وقصر مشيد ونهر مضطرد وثمرة نضيجة وزوجة حسناء جميلة وحلل كثيرة في مقام عابد في دار سليمة وفاكهة وحبرة ونعمة وقدرة. قال الصحابة نحن المشمرون يا رسول الله. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن الجنة حرمت على الأنبياء حتى تدخلها وإنها لمحرمة على الأمم حتى تدخلها أمتي. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اطلبوا الجنة جهدكم واهربوا من النار جهدكم فإن الجنة لا ينام طالبها وإن النار لا ينام غالبها فإن الجنة اليوم معقوبة بالمكاره وإن الدنيا